Bonjour à tous قناة ألفا تي بي فرونسي ترحب بكم من جديد. ستقدم لكم سلسلة من فيديوهات، طبعا غادي يكون في هذه الفيديوهات يعني القراءة والفهم ديال المضامين ديال الروايات، يعني كلمة بكلمة. لكن قبل ما نبداو على بركة الله القراءة والفهم ديال الرواية ديال لا بواط ميرفي، غادي على الأقل خصنا نكونوا كنعرفوا بعض المعلومات على هاد الرواية هذه. غادي نبداو اول حاجه بالفيش دو ليكتور لا بواط ا ميرفي. لا بواط ا ميرفي سي ان رومان اوتوبيوغرافيك، يعني روايه كتكلم على سيره ذاتيه. غنبداو بلو تيتر. لو تيتر سي لا بواط ا ميرفي. هاد لي زانفورماسيون مهمين نهار الامتحان وخصني نحفظهم وخصني نعرفهم قبل ما ندوز لا ليكتور ولا اناليز ديال لي شابيتر ولا اناليز ديال لو تكست وندوز للقراءه ديال الروايه. خاصني هاد المعلومات نكون كنعرفهم بعدا. عندنا دات ديكريتور و دات دو باريسيون، يعني وقتاش ظهرات، وقتاش تكتبات، وقتاش يعني تنشرات. تكتبات في 1952 وتنشرات في 1954. اوتور اي سياكل، يعني الكاتب والقرن، يعني من ناحيه يعني شكون اللي كتب هاد الروايه، شنو سميتو، والقرن يعني الفترة اللي كان فيها. أحمد الصفريوي لو 20 سياكل، طبعا زاد في 1915 وتوفى في 2004. لو جونغ، طبعا لو جونغ سي ان رومان اوتوبيوغرافيك ريسي على بروميير بيرسون، يعني تحكى بالضمير جو. ناراتور بيرسوناج ديستانكت دو لوتور، يعني ناراتور بيرسوناج مختلفين على اسم ديال لوتور. علاش؟ لان لو ناراتور البيرسوناج سي سيدي محمد et l'auteur c'est Ahmed Sfreoui. C'est pour ça que c'est un roman autobiographique. Le narrateur, Ism Diallo, Sidi Mohamed, c'est un enfant, parfois non narrateur adulte. Âge du narrateur, Sin Diallo, 6 ans. Stnin. Point de vue ou la focalisation, point de vue interne. Temps des verbes, yani l'azmina dial af'al, l'imparfait et le passé simple, les noms ce sont des temps du récit, ou kadalika le présent parfois, qui révèle souvent la présence d'un narrateur adulte. Nombre de chapitres, yani adad les chapitres, 12 chapitres, yani 12 chapitres. Personnages principaux, yani الشخصيات الرئيسية. Sidi Mohamed, sa mère Zobida, son père Abdeslam, la voyante Chouafa, Driss Laouad, Rahma Zineb, Fatma Bziouia, Lalla Aïcha et le frère. L'événement perturbateur, بمعنى الحدث المعكر، يعني ملي كنتكلموا على رومان اوتوبيوغرافيك، سيتادير كتحترم داك لو كود ديال لا ليتيراتور ديال الرومان، سيتادير خاص يكون فيها سكون ابل لو شيما ناراتيف. خمسه ديال المراحل اللي هما لا سيتوياسيون انيسيال، ليفينمون بيرتورباتور، لي بيريبيتي، ثم لا سوليوشن، وفي الاخير لا سيتوياسيون فينال. L'événement perturbateur في هذه الرواية de la boîte à merveilles, c'est la ruine du père، يعني الخسران ديال الأب qui a perdu son capital dans le سوق، c'est-à-dire من الناحية المادية طاح له الكابيتال اللي هو الراس المال ديالو طاح له في السوق. contenu de la boîte، يعني المحتوى ديال لا بواط ديال داك الطفل الصغير اللي هو سيدي محمد، شنو كان فيها؟ كانوا فيها دي زوبجي اوردينير اي هيتيروكليت. سامبوليزم اي فونكسيون دو لا بواط، يعني شنو الرمزيه ديالها وشنو الدور ديالها يعني لاش كتساعد داك الوليد اللي هو سيدي محمد. لا بواط ا ميرفي لوي بيرمي دو سيفادي دو موند ريال، كتسمح له انه يخرج ويهرب من هذا العالم الحقيقي. غراس ا سا بواط il se sentira moins seul et moins triste، يعني بالاعتماد على ديك لا بواط ديالو بدا كيشعر او سيشعر بان اقل وحده وعزله، وكذلك لا تريستيس، اقل يعني حزنا. لان الطفل الصغير ملي تيكون تيلعب طبعا في هذيك اللحظات كيكون خالق واحد العالم، ويقدر يكون بعض المرات تنقولوا كيكون مغيب. اي فونكسيون دو لا بواط، يعني ديك لا بواط شنو كانت كتسمح لذاك الطفل الصغير. لا بواط ا ميرفي لوي بيرمي دو سيفادي دو موند ريال، انه كتسمح له انه يخرج من او يهرب من العالم الحقيقي الواقع اللي فيه. غراس سا بواط، بفضل هذيك لا بواط il se sentira moins seul et moins triste، يعني أقل عزلة ووحدة وأقل حزنا، يعني بفضل هذيك لابواط. لي تيم، طبعا لي تيم اللي مذكورين، يعني المضامين اللي في هاد لابواط ميرفي، كاين لا فامي، يعني التيم ديال مضمون لا فامي،
يعني لا فامي لو بير لا مير لونفون كاع لا رولاسيون او كاع ديك الاجواء اللي عندها علاقه بلا فامي لا سوليتود لا سوبرستيسيون سيتادير الامور اللي عندها علاقه بشعوذه او زياره الاضرحه وزياره سميتو الشوافه او يعني هاد التيم هذا حتى هو كاين حاضر بكثره. دونك لي ليو ديكري او فريكونتي يعني الاماكن الموصوفه او اللي تمت الزياره ديالها طبعا دار الشوافه لو مسيد لو بان مور سا ميزون لا ميزون دو لاله عائشه لا قيصريه لي رويال لا ميدينا لا شامبر دو رحمه لو سوق دي بيجوتيي لا موزولي لا ميزون دو فويون عرافي. دونك هادوك نو سو كلهم سو سون دي ليو اي دي اماكن تم الوصف ديالها او التطرق لها في هذه الروايات. دونك لا فيل دو ريسي هي لا فيل دو فاس يعني مدينه فاس لا فيي فيل المدينه القديمه. دينومو اي سيتوياسيون فينال طبعا النهايه ديال دونك في لو شيما ناراتيف. دونك ليتاب الاخرى اللي هي كتسمى دينومو ولا لا سيتوياسيون فينال شنو هي لو روتور دو بير يعني العوده او الرجوع ديال الاب. طبعا الاب ديال سيدي محمد لو ناراتور اي لا ريوفيرتور دو لا بواط ثم اعاده فتحه لتلك علبه العجائب والتصالح ديالو مع اللعاب ديالو والرجوع ديالو الى العالم ديالو اللي هو العالم ديال الخيال وعالم اللي كيستمتع فيه هو. كاركتيرستيك عفوا دي بيرسوناج برينسيبال طبعا شنو هي المميزات والاشياء اللي السمات ديال هذيك الشخصيه ديال سيدي محمد. دونك لا سوليتود الوحده العزله بونشون فيغ لو ريف يعني عنده ميل اتجاه نحو الحلم او تخيل او خلق عوالم يعني خياليه. دونك لا كاباسيتي دانفونتي يعني دانفونتي دي موند فانتاستيك سيتادير ايماجينير اي ريال. جونغ دو ليتيراتور يعني نوع او جنس الادب او هاد الروايه هادي فاش كتندرج في اطار لا ليتيراتور ماروكين ديكسبرسيون فرونسيز يعني ديكسبرسيون فرونسيز يعني مي لا ليتيراتور سيتادير لا كولتور سيتادير لو سوجي لو كونتوني جاي من الثقافه المغربيه. كيلكو الكتب او المؤلفات الادبيه او الاشياء بحال لا بواط ميرفي يعني كتب تمت الكتابه ديالها. طبعا شنو هي هاد الكتب؟ طبعا كاين لو شابلي دومبر لا ميزون دو سيرفيتود ولو جاردان دي سورتياج يعني كلهم كتب عناوين بحال لا بواط ميرفي يعني كتبهم احمد السفريوي. دونك هاد لي زانفورماسيون طبعا كيكونوا بغينا نقولوا واحد دو بوين ولا في ليكزامان كيساعدوك الا كنت عارف هاد لي زانفورماسيون هادي او موان يعني كنحاول على الاقل واحد ان بوين دو بوين حتى ل 3 بوين كيكونوا فاسيل او غراتوي وهامنين تيجيو من هاد لي زانفورماسيون هادو اللي قبل ما ندخل لو تكست وقبل ما يعني قبل ما ندخل في المضامين ديال لي تكست والمضامين ديال لي شابيتر وداخل الروايه. دونك هادو معلومات خصني نكون كنعرفهم. لوردر دو بريزونطاسيون دي بيرسوناج يعني ترتيب ديال الوصف او التقديم ديال هاد الشخصيات. طبعا هنا قدم لنا الشخصيات اللي عندهم علاقه طبعا بسيدي محمد بيان سور. دونك هنا سو يعني كي يون بارتيسيبي ا نوغير لو موند فانتاستيك دو لونفون يعني الشخصيات اللي عندهم علاقه بالعالم الخيالي ديال الطفل. طبعا كاينه كنزه لا فويونت لان الشوافه لانه هو كاين حيت الشوافه ساكنه لتحت دونك تيشوف داك العالم وكيعيش داك العالم يعني انسانه ساكنه معهم في نفس الدار. دونك يعني مصدر ديال انها كتنوغي يعني كتغذي له الجانب الخيالي. يا عبد الله لي بي سي سي تاعي واحد مول الحانوت اللي كيعاود الحكايات وداكشي كيتصنت له كذلك وكيعاود له الاب ديالو عليه سو كي فون بارتي دو سون كوتيديان. وكاين الناس اخرين اللي عندهم علاقه بالحياه ديالو اليوميه لي فوازان الجيران كيسمع الجارات بعضياتهم الامور ديال الام ديالو كذلك كيفاش تتعاود العلاقه ديالو مع الجيران. عواد يعني ادريس عواد جارهم كذلك رحمه زينب اي فاطمه بزيويه وكاينين كذلك يعني ناس اخرين لي زوتر لي زونفون اللي كيقراو معاه المسائل لو فقيه لاله عائشه يعني الصديقه ديال الام ديالو. دونك نتمنى هاد الفيش دو ليكتور ديال لا بواط ميرفي هاد لي زانفورماسيون خاصنا نحفظوهم نتمنى انكم يعني تعقلوا عليهم. وهاد لي زانفورماسيون يعني امور اساسيه وضروريه قبل ما نبداو لا ليكتور ديال الروايه ديالنا والفهم ديال المضامين ديالها. دونك قناه الفا تي بي فرونسي كتشكركم على المشاهده ديالكم لهذا الفيديو هذا يعني كتوعدكم بان الفيديوهات جايين طبعا غادي يكونوا
اضافه لهذا الفيديو هذا غيساعدكم في انكم تكملوا الفهم ديالكم وتدوزوا ان شاء الله الامتحان وتجاوبوا على الاسئله بطريقه سهله، وانكم يعني تعلموا اللغه الفرنسيه وتحبوا اللغه الفرنسيه، لانها لغه يعني ماشي صعيبه، فقط تخص شويه ديال التركيز والقواعد وشويه ديال التتبع. وطبعا هذا هو الهدف الاول والاخير ديال قناه الفا تي بي فرونسي، اللي كتقول لكم دائما اجيو تفهموا اللغه الفرنسيه، راها سهله. ميرسي اي تري بيانتو. طبعا في فيديوهات جايه اللي هي غادا تكون على لا ليكتور اي لا كومبريونسيون، سيتادي غادي نقراو الروايه ديال لا بواط ميرفي، يعني كلمه بكلمه، وغادي نشرحوها من اجل الفهم ديال المضامين ديالها. ميرسي اونكور اون فوا اي تري بيانتو.